السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي خواتاتي، ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم جبت لكم معسلة لشهر رمضان ان شاء الله. هنا عندي الكوكاو وعندي الجلجلان وعندي la pâte filo وعندي نص كاس تاع كوكاو راني قليتها في الزيت. هكا غير تبعوا معايا خواتاتي. الكوكاو تاعي من بعد ما قليته وطحنته، وعندي نص كاس تاع كوكاو اللي قليته في الزيت، ثلاثة هكا. ونجيب هذاك الجلجلان اللي قليته وطحنته، هنا عندي غير زوج مغارف. نجيب هذاك نص تاع الكوكاو اللي قليته بالزيت، هكا يعطينا واحد البنه هكا البقلاوه تاعنا. ونجيب نص مغرف قرفه، عندي هنا 3 مغارف هكا سكر و3 مغارف مع زهر، هكا نعبر مع خواتاتي. ونجيب الزبدة، هكا نعبر هنا 3 مغارف ونخلطها مليح مليح. هكا اللي ما يحبش الزبدة يدير المربى. نجيب هذيك لاباط تاعي، اشوف خواتاتي هكا نقلع غير بالزوج هكا ونلم هذيك اللي باقية هكا باش ما تيبسلكمش. كنحاولوا نغطوها. ونجيب الزبدة تاعي راهي دايبه، هكا ونحاولوا نطلوها بالزبده هكا ما تقووش بزاف هكا باش ما تقطع لكمش. ونجيب انا هذاك الخليط تاعي اللي خلطته، نشكلو على شكل حربوش. هكا ونزيرو، هكا نحاولو نزيرو هكا باش تجيكم هكا البقلاوه تاعكم معسله. هكا ما تاخدش منكم وقت. كنحاول ندير مع خواتاتي وحده. هاد المعسله كاع ما تاخدكمش الوقت، غير جربوها خواتاتي هكا غير في 10 دقائق وانتي حضرتيها. هكا ونحاولوا نزيرو. كان بعد ما شكلناها نجيب الخدمي ونقطعوها. هكا ونجيب الزبدة ونطلوها وندخلوها للفرن، نشعلوا عليها من تحت هكا كي نشوفوها حمارت نعاودو نشعلوا عليها من الفوق. هكا ونجيب الحسل تاعي هكا ونعسلوها. هكا ونزينوها. هنا ولينا معكم خواتاتي، هاي المعسله تاعنا راهي طايبه ولا البقلاوه تاعنا. نتمنى ان شاء الله تعجبكم وتجربوها. كنقسم مع خواتاتي وحده.